نبداو. بسم الله. السلام عليكم قبل كل شيء. نحتاج برشا سلام في المدة هذيا. آه، باش نبداو اللي برشا في المدة هذيا لي ريزو سوسيو، في لي ميديا، في الأخبار، في كل بلاصة عندنا برشا دي انفورماسيون. بيان سور لاكtualité مش على شان ناسيونال مي على شان مونديال. كورونا فيروس، المرضى، الموتى اكسيتيرا. دونك برشا أخبار on va dire ثقيلة باش واحد يتحمّلها، باش واحد يسمعها كل يوم، تأثّر فيه qu'on le veuille ou pas. عملت الفيديو هذايا و plutôt الفيسبوك لايف هذايا ما مش معناتها باش نقول لا tout est rose tout est bon كل شيء باهي في الدنيا هذيا. non pas du tout pas du tout. اللي صاير، فما موتى، فما نترحموا عليهم، وفما ناس اللي معناتها فقدوا ناس يحبوهم وعزاز عليهم. donc c'est difficile comme période. mais أنا نقول اللي كل واحد واختصاصه. عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم. العدد قاعد يزيد. جو سوي تري كونتونت، جو سوي رافي اللي الناس اليوم كونيكتي معايا وباش نحكيو هكا بوغ échanger un peu. بالي نجمو باش نحكي انا اكثر mais quand même vous êtes là donc on peut toujours vous pouvez toujours vous manifester. donc انا حابين نقول اللي كل واحد واختصاصه. دونك بيريود هذيا الناس الكل على الفيسبوك ولات مختصه في لي ستاتيستيك، الناس الكل ولات مختصه في لي ريشيرش سيانتيفيك، الناس الكل ولات مختصه. دونك جو بريفير كل واحد يقعد في اختصاصه، خاطر هكاكا كيفاش كل واحد ينجم يكونتريبيو في الوقت الحالي. دونك الكونتريبيسيون نتاعي انا جو بونس اللي نقولوا صحيح فما الكورونا فيروس، فما العدوى، فما الابيديمي هذيا، وفما الموتى، فما الناس موتى، سا سي لا رياليتي. مي زاده فما ناس قاعدين يمرضوا قاعدين يبراو. فما ناس اللي قاعدين راو في برشا ناس لاباس عليهم زاده. دونك faut relativiser. صحيح on peut pas échapper فما ناس اللي كيما قلنا موتى وكل، مي زاده on peut regarder les choses زاده d'un autre œil، ونجموا نشوفوا زاده نركزوا على حاجات اللي هما ماهمش سلبيين برشا. دونك أول حاجة أنا حبيت نحكي في ال دونك الفيسبوك لايف هذايا اللي عندنا دور احنا en tant que spécialiste de l'accompagnement كيما les thérapeutes كيما les coachs كيما les spécialistes de soins énergétiques tout ce qui est donc métier d'accompagnement. عندنا دور ان نعاونوا العباد باش يتخطاو البيريود هذايا اقل اضرار نفسيه مبادئ. كما قلت كل واحد عنده الاختصاص نتاعو. الطب يعطيهم الصحه والباراميديكال ولا معناتها المختصين فريمون يعطيهم الصحه قاعدين يقوموا بدورهم. فما برشا دي فولونتير قاعدين يقوموا بدورهم، يوزعوا في الماكله على الناس اللي محتاجين ولا على الناس اللي هما في الكونفينمون. دونك كل واحد يقوم بدوره، كل واحد يعمل دور. دونك احنا دورنا احنا لي سبيسياليست دو لاكومبانيمون نحكي دورنا ان نتلهيو بالناس سور لو بلان بسيكولوجيك. دونك نخليو المعنويات نتاعهم نحاولوا دي موان نحاولوا باش يكونوا معناتها بور ريلاتيفيزي لي شوز وباش ما يصيرش احباط، خاطر هذاك سي تري موفي بور نون سولمون للعباد خاطر يضاعف المناعه، مي اون بلوس للمجموعات خاطر باش نشوفوا اللي احنا اوني توس لي ومربوطين بعضنا. معناتها كل واحد عنده فكره باهيه بوزيتيف راهو يساهم، كل ما واحد عنده فكره نيجاتيف راهو يساهم زاده. دونك نحاولوا احنا نخليو المعنويات نتاعنا مهزوزه. دونك نحب نقول اللي فما تجارب الحياتيه بصفه عامه، معناتها جو سوي سور الكلكم عشتوا تجارب صعيبه في الحياه. دونك التجارب هذوما نجموا ناخذوا منهم الحاجات البوزيتيف مش كان النيجاتيف. دونك انا نطلب منكم بيسكو باش نقعد نحكي نحس روحي نحكي وحدي في الموضوع هذا. جو بريفير يكون ماما ان مينيموم ديشانج. دونك باش نشوف كل واحد فيكم نحبوا يتذكر بيريود ولا حاجه صارت له صعيبه في حياته اللي هو فات وما عادش عندها تاثير في الوقت الحالي على حياتكم. كل واحد فيكم اللي حاضر توا يخمم في ايفينمون صار له قبل، ايفينمون صعيب، سيتوياسيون ديفيسيل صارت له وصعيبه على الاخر. خممتوا فيها؟
نحب كل واحد فيكم تويكا من التجربة الصعيبة اللي هو عاشها يخمم في au moins deux enseignements، زوز حاجات اللي هو خرج بيهم من التجربة هذيك اللي هو إذا ما عاشش التجربة هذيك ما حققش حاجة ولا ما بدل سلوكه في حاجة ولا دونك حاجة بوزيتيف اللي تعلمها من التجربة الصعيبة، التجربة الحياتية الصعيبة. دونك لقيتو تنجموا تحطوا en commentaire، je sais pas si vous avez la possibilité de le faire، اما كان تحبوا commentaire تنجموا تحطوا كلمة ولا اثنين من الحاجات اللي تعلمتوهم. donc je vais voir انا j'arrive pas à voir les commentaires نتاعكم. لا bon لا voilà les commentaires نتاعكم فالراحة مرحبا. دونك لي كومونتير نتاعكم حطوا شنو هما الحاجات اللي تعلمتوهم من ليكسبيريونس ديفيسيل دو لا في اللي عشتوها. فوالا دونك انا اليوم حبيت نركز على الفكره هذيا، معناتها اي صعوبات في الحياه نجموا نعيشوا ونخرجوا منها دي زونسينيومون، نجموا نخرجوا منها دروس الحياه تخلينا نكبروا، تخلينا نحسنوا في الحياه نتاعنا. دونك في العالم في الموند انرجيتيك نقولوا ديما اللي اون ديفلوب سو سور كوا اون سو كونسونطر، معناتها كل ما واحد يركز على حاجه يفا لا ديفلوبي. اش معناتها؟ كيما نقولوا احنا برشا ناس يقول لك انا ما عنديش الزهر، فات هو يركز على الحاجات اللي تجلب له الحاجات اللي ما فيهمش الزهر، ديكو ديما ما عندوش زهر. و فيس فيرسا ديما زاد حتى اللي يبدا عنده اللي يبدا يركز على الحاجات الايجابيه اللي ديفلوب. نجم نعطيكم ان اكزومبل انكور معناتها بلو تير تير اللي هو نجمو نعيشوه زاده. جو سوي سور اللي صارت لكم قبل حبيتوا تشريو حاجه باغ اكزومبل كهرباء موديل معين نتاع كهرباء، يا اخي توليو تشوفوا في الموديل هذاك بارتو في الشوارع، تقولوا اخي الناس كل اللي يشريو في نفس الكهرباء، او فيت با دو تو مي انت خاطر مركز على الموديل هذاك. دونك هذا جوست بور فوز اكسبليكي اللي راهو كل ما تركز على حاجه باش تنميها، كل ما تركز على حاجه في حياتك هذيك الطاقه دو موا الطاقه نتاع الحاجه هذيك باش تنميها في حياتك. معناتها كيما نقولوا احنا كي واحد يقول احمد ربي اشكر ربي، كي تشكر ربي لا غراتيتود هي لا غراتيتود هي طاقه كبيره برشا تخليك تزيد في الحاجه اللي انت تحمد عليها ربي. دونك دو لا ميم مانيير باش نركزوا على الحاجه اللي لي زونسينيمون بوزيتيف اللي اليوم باش نتعلموهم من السيتوياسيون اكطوال اللي نعيشوا فيها اللي هو الكونفينمون واللي هو الكورونا فيروس واللي هو السيتوياسيون العالميه اللي نعيشوا فيها اللي هي ماهيش ما تخصناش احنا كهو. دونك نحب نشوف الريزيليونس اللي هي معناتها كيفاش تحول التجربه الصعيبه نتاع الحياه بانسينيمون دروس حياه، كيفاش تخليك ترامبلان معناتها باش تكبر وباش تكون وعيك اكبر. كيفاش نجموا نطبقوها احنا في السيتواسيون اكطوال اليوم، كيفاش نجموا نطبقوا الحكايه هذيا في الوضع الحالي اللي احنا نعيشوا فيه. الوغ قبل ما نقدم في الموضوع هذايا فما برشا نعرفهم، فما برشا يعرفوني، فما برشا ما يعرفونيش. جوست دو بتي مو بور مو بريزونتي. دونك انا اسمي ريم خلبوس، انا قبل كل شيء امراه، عشت حياة فيها دي وي دي با كوم تو الموند، وعلمتني الحياة اني نتعلم من الريزيليونس جوستومون، اني علمتني الحياة باش ناخو الايجابي من السيتوياسيون ديفيسيل، باش ناخو l'enseignement باش ناخو نتعلم ونكبر من صعوبات الحياة. جو سوي également maman de 3 enfants، عندي 3 وليدات ربي يفضلهم لي. اصل على باز معناتها انا كنت نقري في الجامعه استاذه جامعيه في الجيستيون دي ريسورس هومان، وبعد حبيتش نستنى الغوتريت باش نخدم في الدومين اللي نحبه برشا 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 اللي هو اكومباني لي جون ديفيكولتي، الناس اللي يحبوا يحسنوا حياتهم، الناس اللي يحبوا يكبروا ويزيدوا في الوعي نتاعهم. دونك بديت اول حاجه بالسوفرولوجي، تبعت دونك اون فورماسيون في فرنسا في السوفرولوجي اللي هو العلاج بالاسترخاء، وبعد اختصيت في كل ما هو ريفلكسوثيرابي اللي هو علاج صيني بالمساج، مساج بارتيكولير كيما الريفلكسولوجي بلانتير، الشياتسو، الريفلكسولوجي فاسيال. وبعد عملت فورماسيون في لي سوان انرجيتيك، الريكي، l'access bar. في الكوتشينغ je suis master coach. Actuellement, donc, je suis sophrologue, coach, master coach. Je fais du coaching de vie et coaching professionnel. Praticienne et formatrice pour les soins énergétiques, le Reiki ou l'Access Bar.
praticienne et formatrice في les réflexothérapies اللي هما الréflexologie plantaire, shiatsu ou la réflexologie faciale, conférencière, formatrice professionnelle et gérante du centre Fleur de Lotus اللي هو موجود في نابل. Donc هذا الباركور نتاعو brièvement. Mission نتاعي اني j'accompagne essentiellement les jeunes باش يحققوا احلامهم باش يطيروا بجوانحهم pour prendre leur envol et les femmes باش يتفتحوا للحياة. les femmes comme des fleurs de lotus اللي هما مختلفين بشخصياتهم اما معناتها جو لي زاد باش يطلعوا ويتفتحوا للحياة tout simplement. دونك اليوم فيديو هذا بس مش للنساء كهو للرجال كهو للناس الكل بلوتو مش فيديو بالفيسبوك لايف مش مستانسه دونك بالفيسبوك لايف. الوغ دونك نرجع ونقول موضوع اليوم للناس اللي هما خلطوا علينا اللي هو لا ريزيليونس اللي هو كيفاش شنو نجمو نتعلمو من البيريود ديفيسيل اللي نعيشو فيها توا الكونفينمون والكورونا فيروس شنو هما لي زونسينيمون دو في اللي نجمو نعيشو اللي نجمو ناخذوهم من التجربه الحياتيه هذيا. دونك اول حاجه نحبكم تعرفوا اللي صعوبات الحياه فما ان شوا فما تنجم تختار في صعوبات الحياه اي تجربه تعيش فيها فما تنجم انت عندك حريه الاختيار يا اما تختار باش تهبط يديك وتقول لا اذاك هو وتولي معناتها في احباط وتحس روحك ما عندكش حتى قدره وحتى سلطه باش معناتها تتحكم في حياتك وتحط روحك اون بوزيسيون دو فيكتيم وتقعد تبكي وكهو والا تاخو بحياتك بيدك وتقول لا جي لو شوا عندي الاختيار باش نتعلم من التجربه الحياتيه الصعيبه اللي احنا تو نعيشوا فيها ولا اللي انا تو نعيش فيها. دونك ديما عندنا الاختيار ليك وقت اللي تحس روحك عندك الاختيار معناتها هذا ديجا خطوه كبيره. عندك الاختيار ان كل يوم تقول لا انا اليوم نختار باش نهز راسي نختار باش نكون ناخو احسن ما فما من تجربه الحياه اللي هي جاتني اليوم مهما كان صعوبات مهما كان شنو الوضعيه اللي احنا فيها. دونك اول حاجه كما قلنا اون لو شوا اختيار. كي جيت نخمم انا شنو الحاجات شنو الحاجات اللي استنفعنا منهم ولا شنو الحاجات اللي نجموا نستنفعوا شنو هما لي لوسون اللي نجموا نتعلموهم من الكونفينمون والكورونا فيروس. جاوني 3 روبريك بعد حسيت اللي الحاجات اللي خممت فيهم يتحطوا في 3 روبريك. الروبريك الاولانيه اللي هي بارابور للوقت. الروبريك الثانيه بارابور للوعي معناتها on prend conscience de certaines choses. الروبريك الثالثه اللي هي التجربه هذه خلتنا نتذكروا برشا حاجات نسيناها حاجات مهمه. دونك باش نرجع انا بشويه وباش نبدا اول حاجه بال لي لوسون بارابور او طون. اول حاجه اللي نجموا نتعلموهم من الكونفينمون اللي هو سي اون رابور افيك لو طون الوقت. الوغ الوقت اول انسينيمون انا يظهر لي مهم على الاخر اللي احنا كنا نجريو كلنا نجريو حتى اللي قاعده في الدار ولا تخدم ولا بو امبورط نساء رجال صغار الناس الكل ولينا نجريو on n'a plus le temps de vivre vraiment. الناس الكل تجري الناس الكل حتى كي نعملوا حاجات نعملوها بزربه خاطر عندنا حاجات اخرى باش نعملوها. دونك اول افونتاج انا يظهر لي من التجربه هذه واللي نجموا نتعلموه اللي هو عملنا بوز ودو موان رالونتي لو ريتم. معناتها الريتم نتاعنا كان قوي ممكن ياسر برشا ناس يقولوا لي نحس في روحي تقش عليها في بونت ونجري هكاك غلبتني البونت جو ناريف با à suivre le rythme معناتها. دونك اول انسينيمون نجم يكون هو بارابور او طون اللي هو on a ralenti on est forcé de ralentir le rythme de vie نتاعنا et c'est pas forcément une mauvaise chose. حتى ممكن حاجه ايجابيه نجم ناخذها كحاجه ايجابيه. كيفاش؟ با تو سامبلومون وقت اللي ناخذوا الوقت وقت اللي يقول لك انا عندي برشا وقت ما عندي ما نعمل بيه لا تنجم تستغلوا في برشا حاجات يفيدوك. اول حاجه بروفيت من لو ريتم. سي فري لو شونجمون باش يكون صعيب من الاول وكان صعيب من الاول مي تو تخطيناه احنا صافي كيلكو سمان كنا اون كونفينمون دونك بوتيتر بدينا نسيسو شويه بشويه بالريتم جديد. دونك الريتم الاول كنا نجريو ياسر بعد دان سول كو وقفنا الناس الكل اوني اوبليجي ديتر على ميزون.
Alors le rythme, quand on ralentit le rythme de vie, elle y voit un changement, mais l'autre saïd, mais bad, on peut commencer à apprécier ce rythme-là. Mais on dit, tiens, qui fait je profite de le rythme هذا كيفاش نجم انا je profite من الريتم الجديد نتاع حياتي. اول حاجه ان نعيشه. فما une technique اللي هي très à la mode ولات في الديفلوبمون بيرسونيل واللي هي تسمى la pleine conscience. اش معناتها لا بلين كونسيونس؟ واللي هي راهي هذايا سي اون ثيرابي كاريمون للناس اللي ديبريسيف، للناس اللي عندهم مشاكل نفسيه، اللي هو بروندر لو طون دو فير كل شيء. معناتها يقول لك لا بلين كونسيونس سيتادير ترجع بوعي تعمل كل الحاجات، حتى الحاجات البسيطه نتاع الحياه، حتى باش تاكل ما عادش عندنا ناخذوش اون برون بلو لو طون باش ناكلوا، ما عادش عندنا الوقت باش ديغوستي الحاجات اللي ناكلوا فيهم، ما عادش عندنا الوقت في علاقاتنا، العلاقات نتاعنا ولات زاده فيسا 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 فيسا، معناتها اون بلو طون باش ديكوتي لوتر، اون بلو طون باش نقعدوا مع عائلاتنا مع صغارنا مع اقرب الناس لينا. وهذا الكونفينمون يخلينا جوستومون نقعدوا مع اقرب الناس لينا اللي احنا في الحياه اليوميه اللي كنا عايشين فيها والجري اللي كنا عايشين فيه ونا بلو التون، الوقت ضيق، دونك وعندنا برشا حاجات باش نعملوهم، دونك لا كاليتي دو لا ريلاسيون ما عادش كيما بكري، ما عادش كيما بكري نحكي على جدودنا معناتها قبل وين ما فماش الجري هذايا كانوا يقعدوا مع بعضهم، كانت الجده تحكي للصغار، كانت الام تقعد مع الصغار، البو يقعد مع الصغار، دونك العائله كانت تقعد مع بعضها. توا ما بلو التون، يبقى لو كونفينمون il nous confine mais il nous oblige à être ensemble، أننا نقعدوا مع بعضنا، أننا نحكيوا مع بعضنا. Et là, فما un autre avantage par rapport au temps, par rapport au confinement, اللي احنا باش on va découvrir, peut-être redécouvrir ولا découvrir nos enfants، خاطر صغارنا قاعدين يكبروا peut-être ما نعرفوهمش. Très souvent نسمع حاجات على صغارنا لبرا في المكتب ولا في الليسي، ولا نقعدوا باهتين في التصرف نتاع ولادنا خاطر ما عادش نعرفوهم، ولادنا كبروا وما نعرفوهمش، ما نعرفوهمش كيفاش يخموا، كيفاش يتصرفوا، كيفاش، خاطر الوقت اللي نعديوه معاه ولا قليل برشا، دونك ابان نحكيو فيه في اللازم في اللازم. دونك الكونفينمون يخلينا نقعدوا مع ولادنا نحكيو معاهم. سي فري que c'est pas évident. Je sais que le confinement ça a créé beaucoup de problèmes relationnels خاطر الناس ماهوش مستانسين بالقعاد، تنحكيو فيه ان شاء الله مره اخرى في فيسبوك لايف اخر. مي حطينا احنا توا اون سيت les avantages اللي نجمو ناخذوهم par rapport au confinement par rapport au temps. بعد نعملوا دوتر فيسبوك لايف بارابور ريلاسيون، بارابور كيفاش نجموا نحسنوا علاقاتنا في الوقت الحالي اللي ولات صعيبه، كيفاش نحسنوا اوسي لا جيستيون دو ستريس اللي توا جاينا بارابور aux événements، بارابور اللي نسمعوا فيه اكسيتيرا. دونك كيما قلنا ralentir le rythme de vie، en profiter، تعلموا نعيشوا خاطر نسينا كيفاش نعيشوا، نسينا كيفاش on profite de chaque moment de la vie. on redécouvre les relations والناس القراب اللي دايرين بينا. نتعلموا زاده on prend le temps باش نسألوا عن الناس اللي نحبوهم. توا عندنا قداش زاده كيف في الريتم القديم on va dire parce qu'il y aura sûrement un après coronavirus، un avant un après. تويكا قبل كنا ديما حتى قرب الناس لي، حتى العمومات الخوال القراب الناس القراب معناتها ما بلو طون باش نكلموهم باش نسلوا عليهم. والله كنت باش حتى غدوه نكلم غدوه نكلمو ولا نكلمها تا غدوه تا بعد غدوه اي انسي دو سويت. بعد on se retrouve après une semaine 2 semaines وما نتلاقاوش وما نتلاقاوش ومن on trouve pas le temps باش de contacter les gens qu'on aime. Donc tawa c'est une occasion زاده pour rappeler les gens شنو حوالك لاباس tout va bien بحذاك عندك انت في بلادك في peut-être في الحومه ما نكلموش بعضنا peut-être في ننساو اللي عندنا شكون يعيش في مدينه اخرى ولا بلاد اخر donc توا خلينا الكونفينمون هذا نسألوا على بعضنا et ça c'est un point positif. Donc تنجموا انتوما au fur et à mesure تكتبوا si vous voulez شنو les avantages اللي جاوكم من الكونفينمون اللي تعيشوا فيه تويكا. Et comme ça on va créer une nouvelle énergie pour contrebalancer l'énergie اللي هي قاعده تدور نتاع الرعب ونتاع الخوف par rapport à la situation actuelle اللي عايشين فيها. Donc شنو زاد نجموا نتعلموا par rapport au temps؟ Et bien tout simplement برشا ناس في الكوتشينغ يجيو يقولوا لي مثلا نحب نحقق ونعمل وكذا مي جو ناريف با. علاش ما تنجمش؟ اول اكسكوز تجينا بارابور للرياليزاسيون دي زوبجيكتيف، بارابور للرياليزاسيون دي ريف، هي ما عنديش الوقت.
Et ben vous avez le temps. Vous avez le temps باش تعملوا الحاجات اللي ما كنتوش تعملوهم وباش تعملوا الحاجات اللي كنتوا تحبوا تعملوهم وما عندكمش الوقت. تقول لي كيفاش وانا في الدار؟ ايه الوغ في الدار توا عندك الانترنت، عندك لا بوسيبيليتي باش باغ اكزومبل فما شكون يحب يعمل ريكونفيرسيون بروفيسيونيل ويقول لي مانيش في الوقت، يبقى توا عندك الوقت، عمل بروجي نتاعك، حضر بروجي نتاعك، يوغا سيغمون اون فان ا توت سيت بيريود. فما ناس تحب تتعلم لغه جديده، يبقى توا تنجم تتعلم لغه جديده توا افيك الانترنت، معناتها يا بلان دو بوسيبيليتي. ما تصوروا ما كانش عندنا انترنت راكم بدات اوبليجي باش تقعدوا فريمون تاكلوا وترقدوا تقوموا وكهو معناتها وتعاملوا مع الحاجات البساطه اللي عندكم. Là, vous avez la possibilité, nous avons la possibilité باش نتعلموا الحاجات اللي نحبوا عليهم الكل، باش نفتحوا على حاجات اللي ما كناش دي سوجي ما كناش نقراو عليهم. دونك سي لو مومون باش واحد يبروفيت من الوقت هذايا، باش يثقف، باش يزيد يابروفوندي حاجه اون ديسيبلين بور ديفلوبي دي كومبيتونس. هذا الكل دونك اون بو لو فير توا pour suivre des formations. Donc c'est vraiment le moment. En attendant bien sûr de retrouver une autre vie. مش نقول la vie اللي كنا عايشين فيها parce que ça sera sûrement différent, mais au moins on profite du mieux من الوقت اللي احنا تو قاعدين فيه في الديار واللي احنا نجموا نستغلوه باش نتعلموا برشا حاجات اخرين. دونك الوقت هذا اللي عندنا زاده نجموا نستغلوه pour nous poser des questions existentielles اللي on n'a pas le temps, on n'avait pas le temps قبل. الجري ما يخليكش تقف وتقول اي تيان ترى خليني ناقش شويه ونسال روحي اسكو العيشه اللي عايشها باهيه ملمتني باهيه. توت est relatif dans le sens اسكو العيشه هذيا هي عيشتي، اسكو العيشه اللي انا تو عايشها ça correspond à ce que je veux vivre. اسكو هي العيشه هذيا كيما انا حلمت نعيش. اسكو شنو دوري في الحياه؟ كل واحد عنده دور راهو في الحياة هذيا، وأغلبية الناس ما يعرفوش شنو دورهم. أغلبية الناس قاعدين يعيشوا وكهو مترو بولو دودو، يجري من حاجة لحاجة من حاجة لحاجة وبعد يحس روحه تعيس، يحس روحه ماهوش مرتاح ماهوش فرحان. الوغ كو تيوريكمون ينجم يكون فرحان باللي عنده بالحياة اللي عايشها. برشا ناس يجيوني يقولوا لي أنا عندي اللي الناس تحلم بيه مي مانيش جو نابريسي بلو لا في. علاش؟ خاطر الإنسان مش قاعد يقوم بدوره في الحياة. كل واحد عنده دور، لازمك تلوج على دورك في الحياة. وهذا بوتيتر نعملوها سوجي بلو ديفلوبي مرة أخرى، اللي احنا نجمو شنو دورك في الحياة. ونجم جوست اون بتيت بارونتيز لهنا على الدور في الحياة. تشوف الحاجة اللي تعملها افيك بليزير، شوف الحاجة اللي تعملها سهلة، شوف الحاجة اللي تعملها بطريقة معناتها الناس يقعدوا باكين فيك يقولك يا كيفاش عملت هذايا، وانت تحس روحك عادي معناتها تعمل فيها وتنفع فيها العباد. دورك ميسيون نتاعك مربوطه بالحاجه هذيك اللي انت تعمل فيها بطريقه اليز معناتها او ميم طون تنفع بها غيرك. دونك دورك يفو شيرشي غاديكا. باغ اكزومبل انا نحب الكلام برشا ونتكلم برشا، جاي نيزونس في الكونتاكت مع العباد وفي الكلام. دونك دوري غير هنا، دوري اني جو ترانسمي دي انفورماسيون، دوري اني نكون جاكومبان دي جون اللي هما يسو ليفر موا فاسيلمون. دونك كل واحد عنده دور في الحياه. لوجوا على دورك، لوج على دورك وقوم بيه، باسكو اذا قيت دورك في الحياه وتقوم بيه راهي سي دو بور بونور، راك تكون انت في سعاده قصوى وتعاون العباد وسي كوم سا كون فا ايفولوي الناس الكل مع بعضنا ان شاء الله. اوكي دونك كيما قلت بور ريفينير للناس اللي خلطوا علينا واللي ما سمعونيش شنو قلت قبل، الفيسبوك لايف هذايا معناتها جو لي كونساكري للريزيليونس وكيفاش احنا اون بو ابروندر من تجربه الكونفينمون والكورونا فيروس. شنو هما لي انسينيومون اللي نجموا ناخذوهم، شنو هما الحاجات اللي نجموا نتعلموهم. دونك اول حاجه بديت بها هي بارابور او طون، لا نوسيون دو طون، اللي احنا ناخذوا الوقت اون بروفيت من الوقت ونعيشوه بلينمون ونتقربوا من الناس اللي احنا نحبوهم ونتقربوا من الناس اللي هما مهمين بالنسبه لنا احنا. دونك وباش نتسالوا لي كيسيون اكزيستونسيال كي سون امبورطونت واللي اون با لو طون قبل باش نسالوهم كي سون تري امبورطونت. بارابور لليليمون الثاني، التيم الثاني اللي حبيت نحكي فيه اللي هو دونك قلنا بروندر لو طون معناتها تو سكي اون رابور افيك لو طون، وتوا فما التيم الثاني تو سكي اون رابور افيك لا كونسيونس. معناتها prendre conscience de des choses importantes، ان نكونوا واعيين بالحاجات المهمين اللي احنا نسيناهم بوتيتر. دونك اول حاجه نحب نفيقوا اللي احنا كنا كيما كوم دي زونفون غاتي، ريت الصغير مدلل برشا اللي عنده كل شيء
عنده كل شيء، عنده اللعب الكل، عنده بوه وأم، عنده ناس كل لاهين بيه، مي فينالمون يحس روحه ديما انساتيسفي، ليترنال انساتيسفي، ديما ماهوش فرحان باللي عنده، ديما يحب اللي عند غيره، ديما مركز على الحاجات اللي ما عندوش، واللعبه اللي ما عندوش اما ما يراش ال100 لعبه اللي عنده. دونك سي ان بو كنا عايشين هكاكا دي زونفون غاتي، اللي عندنا برشا حاجات مي ديما مركزين على الحاجات اللي ما عندناش. Et ben, le confinement ou le coronavirus وربي هو فينالمون يخلينا نفيقوا اللي احنا وني دي زونفون غاتي، ونحلنا برشا حاجات باش نفيقوا بقيمتها، نعرفوا اللي ما نفيقوا بقيمة الحاجة إلا ما نفقدوها ولا اون ريسك باش نفقدوها. دونك أول حاجة أو أهم حاجة الصحة. قداش من واحد عنده صحة، عنده صحته معناتها تبارك الله لاباس، ويشكي ويتبكى ويتشكى من حاجات اللي ما عندوش. الكلنا ما عندناش الكلنا فما حاجات عندنا وحاجات ما عندناش، معناتها فورسيمون فما عندك حاجات ما عندكش باش تقعد حياتك الكل ما عندكش. ما اذا باش تقعد مركز ديما على الحاجات اللي ما عندكش، باش تكون تعب نفسانيا، باش تكون مالوغو، باش تكون تعيس. وهذايا انسينيومون تو برشا ناس من الاقارب نتاعي كي كلامهم يقولوا لي قبل كنا نشكيو من الريتم وكنا نشكيو من التعب وشكون نتمنى نخرج نعمل قهوه ولا نعمل حاجه اون سورتي كيما بكري كنا نعملوها، اللي كنا ديما مش عاجبنا شيء، كنا مش عاجبنا. اي بان سي اكزاكتومون سا، prendre conscience اللي كنا مدلين، prendre conscience اللي احنا j'ai les larmes aux yeux je suis désolée mais بالحق prendre conscience اللي كنا عندنا برشا حاجات باهين في حياتنا ومركزين كان على الحاجات اللي ما عندناش. prendre conscience اللي حتى ريت كي نعملوا الكوتشينغ ou des objectifs, c'est bien d'avoir des objectifs mais des fois c'est tellement on est tellement orienté objectif et on oublie l'acquis, on oublie اللي عندنا. Du coup نقعدوا quand l'objectif n'est pas encore atteint تلقانا ديما فيك l'énergie de manque, l'énergie اللي ما عنديش، اللي وقت اللي جو atteins cet objectif et ben je serai heureux voilà je serai voilà je vivrai pleinement voilà peu importe. Ben non non فما حاجه كنت ديما جو لونسيني قبل وتوا معناتها جو لافي بلينمون وجو الناس الكل لافي بلينمون، اللي هي بكري كنت ديما نقول سي لو فواياج كي كونت سي با لا ديستيناسيون. معناتها رحله الحياه اهم من الوصول. سي فري سي امبورطون دو سو فيكسي دي زوبجيكتيف وتحب تحسن من حياتك وتعمل وتعمل وتعمل. اهم حاجه انك تو بروفيت دو شاك انستون، اهم حاجه انك تو بروفيت من كل لحظه تعيشها. اليوم السيتواسيون هذه واكثر وقت اليوم معناتها الفيروس هذا اللي ما يتراش، اللي هو معناتها شوف اصغر مخلوقات ربي خلينا الكلنا كونفيني في ديارنا باش pour prendre conscience من أهمية اللحظة، pour prendre conscience من أهمية أنك تعيش كل يوم وكل لحظة مع روحك مع الناس اللي تحبهم، كل لحظة ولحظة، خاطر اون سي جامي تو ما عادش نعرفوا شنو يمشي يصير غدوة، شنو يمشي يصير الجمعة الجاية، الشهر الجاي، اون سي جامي ماناش اون سي با سكي فا سباسي. معناتها on maîtrise pas la notion de temps, on maîtrise pas ce qui va se passer. donc أكثر حاجة تنجم تعملها أنك تعيش اليوم دور جور وتحاول تبروفيت كل يوم اكثر ما يمكن من الوقت الحالي. دونك prendre conscience من الحاجات المهمه، خاطر السوسيتي اكتويل ولات ياسر لاهيه بالمظاهر، ياسر ولينا لاهيين بال نعجبوا والمظاهر، وشوفنا تو قداش معناتها قداش من انرجي، قداش من فلوس، قداش من معناتها سورتو لي بلان، قداش الناس ولات تحط الطاقه نتاعها كلكو سوا تيب النوع نتاع الطاقه باش للمظاهر. يبقى تو في الدار اسكو المظاهر هذوما نفعونا؟ با دي تو با دي تو. ما نقولش واحد ما يزينش وما يوريش ما يبداش مزيان هكا سوسيالمون، نو مي وقت اللي نوليو في الاكسي، كونت اون دون ليكسي يولي معناتها يولي فارغ، حاجه مزينه من برا كيما نقولوا فارغه من داخل. المهم انك تكون لو باغيتر هذا اللي الناس برشا خدموا عليه ما عادش ينفع حتى شيء تو. on se rend compte اللي هذاك الكل قشور،
أهم حاجة أنك تكون مع روحك، علاقتك مع روحك، أهم حاجة أنك تكون مظهرك مع روحك. معناتها اش معناتها مظهرك مع روحك؟ مظهرك أنك تكون أوتنتيك، أنك تكون تعيش تعيش avec tes valeurs. مش تعيش pour plaire aux autres quelles que soient les valeurs نتاعهم ونتاعي، وتدخل بعضها الدنيا وتولي بعد في الاخر تبع طيار وما عادش تعرف روحك انت تحب وانت شكونك. دونك لهنا الكونفينمون والسيتواسيون اكتويل اللي نعيشوا فيها تخلينا نرجعوا للمهم، للاهم والمهم. شنو المهم في حياتك؟ شنو ما العباد، شكون من العباد المهمه في حياتك؟ شنو ما الحاجات المهمه، شنو ما لي فالور نتاعك، شنو ما اهم حاجه. اذا توا انت اون بيريود دو كريز الناس تولي عندها وعي مختلف راهو، وهذاك المهم. اني الناس اللي كي تنجموا تسالوا الناس اللي ايزون فرولي لا مور، اللي طرفوا ولا ماتوا، وهذا انا تعديت به في عام 2016. دونك نعرف اللي دوبوي حياتي انا تبدلت كومبليتمون، خاطر ريت الناس اللي يمسوا الموت، اللي يقربوا للموت، يوليو يعرفوا اللي حياة راهو تنجم تمشي جوغ لوندمان. ونشوفوهم توا الناس قاعدين يموتوا. معناتها وقت اللي تعرف اللي الموت قريبة ياسر، تنجم تمسك كيما تنجم تمسكش، ما تنجمش حتى حد لا ينجم يعرف وحتى حد لا ينجم يقرر. تولي تعيش حياتك ديفيرامون، تولي تقول اي ماكش اليوم اخر نهار في حياتي، مش باش نخوفكم اما الموت حق على الناس الكل، الناس الكل باش نموتوا. معناتها وكي نقول انا اليوم اذا هو اخر نهار في حياتي شنو نجم نعمل فيه؟ شنو الشجره اللي نجم نزرعها؟ شجره غيال والا سيمبوليكمون، معناتها شنو هي الحاجه اللي نجم نخليها؟ شنو الحاجه اللي نجم ننفع بها الناس؟ شنو هي الحاجه اللي هذاك اللي يقعد، خاطر راهو هذاك اللي يقعد. الناس اللي فما برشا ناس ماتوا، ceux qui ont fait la différence في العالم، غاندي، مانديلا، مارتن لوثر كينغ، الانبياء، الرسل، معناتها هذوما الناس اللي خلاو بصمه وتوا عايشين بكلامهم وعايشين بالحاجات اللي خلوهم لنا. هكاك الانسان يخلي بصمته، هكاك الانسان ما يموتش. اما الانسان بشر الجسد مش يموت اليوم ولا غدوه. دونك انت شنو مش تخلي؟ شنو مش تخلي لصغارك نهار اخر؟ شنو مش تخلي للعالم؟ شنو مش تخلي بصمتك؟ هذاك اهم حاجه. هذاك on prend conscience وقت اللي تشوف معناتها tu réalises اللي الموت في الدوره معناتها. دونك تنجم وقتك tu prends conscience، وقتك تولي اهم حاجه شنو هي في حياتك، شنو هي البصمه اللي باش تخليها. ماهوش لو باغيتر، ماهوش انك تزين وتخرج وكهو محليك داكور مي بون. اي ابخي que ce soit اليوم غدوه بعد الكورونا فيروس، ان شاء الله يوقع برشا وعي في العالم الكل. ان شاء الله الناس تولي تتفكر وتتخمم اوترومون. ان شاء الله الناس ترجع لي فالور نتاعها، ان شاء الله الناس ترجع للي شنو تنجم تزرعوا، شنو تنجم تعطي للناس، شنو تنجم تعاون الاخرين. دونك هذا بارابور للوعي. بارابور للوعي زاد حاجه اخرى اللي نجموا نفيقوا اللي احنا راهو قاعدين بارابور للكونسوماسيون. مثلا وعي بارابور للكونسوماسيون. طب شفنا احنا الناس اللي وقت صار الكونفينمون الناس هبط على المقارونه والفارينه والسميد. صحيح الزوالي يقول لك هذاك اللي عندي انا الخبز، ما عنديش حاجه، ما نجمش انا جو بو با بيرميت باش نشري حاجات اخرى، هذاك الاولويات صحيح. اما نحكي على برشا ناس اخرين اللي هما عندهم لي مويان ويمشيو يتهافتوا على الماكله وعلى الحاجات هذوما. اول حاجه معناتها ما هم صحيين برشا، معناتها كذا باش تقعد تاكل في الفارينه البيضاء والخبز والمقارونه وكل، سي با تري سان. نعرف اللي كيما قلت مانيش باش نشرط، ومش كيما برشا ناس يقول لك توا ناس ميته بالشر وناس تحط في الفيديوهات نتاع هاو فريكاسي هاو جاتو هذا شنو، سي فري. مي زاده رانا on est une société de surconsommation. رانا ولينا on consomme اكثر من طاقتنا، رانا on consomme اكثر من حاجياتنا. دونك c'est une occasion de prendre conscience اللي راهو il faut rationaliser notre consommation. وهنا فما حكمه جدودنا اللي عامل عوله كيما جدود، اللي عامل عوله شويه كسكسي شويه محمص شويه فحات شويه زيد شويه قديد شويه عصبان شويه. اللي عامل عوله كيما بكري، ناس بكري ما يحتاج لحد شيء، ما يحتاج باش يجري على لي سوبر مارشي ويشد الصف ويبدا ملهوف. دونك الناس بكري كانت عندهم حكمه كبيره، حكمه اللي هما معناتها لي ريزيرف للي ما تعرفش على الدنيا شنو، اي او ميم طون ياكلوا بحكمه.
ماهمش فماش لهفة، فماش لا سوركونسوماسيون. الناس تويكا ولاو يكدسوا في الحاجات حتى اللي ما حاجتهمش بيهم، معناتها حتى الحاجات اللي ماهمش أولويات، ماهمش حاجات مهمة على الآخر. آمم، أنا يظهر لي الpériode هذيا c'est une très bonne occasion de prendre conscience اللي حتى ماكلتنا des mauvaises habitudes نتاعنا، des mauvaises habitudes de consommation، des mauvaises habitudes alimentaires، الماكلة نتاعنا. أنتِ تويكا والله أحسن حاجة وكان كل واحد ينجم يزرع، حتى في الجردة نتاعو، حتى في محبس، حتى كان في البالكون نتاعو peu importe وين، يزرع ماكلته، يزرع ما يسالش الله أعلم توا شنو اللي باش يصير، يزرع أي حاجة، أي حاجة. أنا هذا كنت نحب نعملو قبل ما نجيب j'avais pas le temps باش نعملو با تو جو الفي، بديت نعمل تجارب هكاكا حتى طماطم شوية زريعة بدات تطلع شوية، ما تصورش قداش فرحت كي طلعت نبتت بدات تنبت. فكان كل واحد يزرع شوية هكايا خضرته ما يسالش حتى كان بعد سي بون تجاوزناها الفترة ورجعنا وناكلوا كالعادة وكل شيء، مي سي با غراف، سي اون بون شوز الواحد يتعلم حاجة، يتعلم انه يزرع هكا بوتاجي صغير يخلي يوكل عائلته والصغار يرجعوا يحبوا الخضرة كي يشوفوا انت كيفاش كعبة طماطم ولا سناري ولا اي حاجة طلعت من الجردة باش يرجعوا ياكلوا الخضرة. دونك هذايا زاد افونتاج اخر اللي نجمو ناخذوه بارابور للكونفينمون اللي هو اون برون كونسيونس من الحاجات المهمين، اون برون كونسيونس من لي موفيز ابيتود اللي كنا عايشين فيها اي اون ايشانج ونبدلوهم ب دو بونز ابيتود. دونك كو سوا اليمونتير ريلاسيونيل سور تو لي بلان. دونك نعلموا ولادنا زاده باش خاطر ولاد توا بصفه عامه ولاو زاده ياسر جاتي هذا نحبه هذا ما نحبوش. توا فرصه باش نعلموهم اللي توا نقتصدوا ناكلوا اللي فما اللي راهو فما ناس ما عندهمش ماكله، اللي ناس راهو معناتها ميتين بالجوع ما عندهم جيعانين بالحق معناتها ما عندهمش ماكله. ولهنا راهو معناتها ناكد على حاجه باللي اللي فما ناس توا احنا كلنا نعرفوا الحومه نعرفوا العائله. هنا الناس الموازين تبدلت معناتها اللي يخدم خدام النهار الزوالي كيما نقولوا اللي هو من اصله ما عندوش لي ريزيرف ما عندوش مخبي ما عندوش حتى كان عنده شويه مخدي صاي تويكا وفاء. دونك نعاونوا بعضنا نعطيو بعضنا. وهنا هنا الترانزيسيون للتروازيام فولي اللي هو معناتها قلنا احنا الوعي اول حاجه بالوقت، الوقت كيفاش معناتها الرابور بارابور او طون كيفاش تبدل احنا. الحاجه الثانيه الوعي معناتها لي بريز دو كونسيونس الحاجات المهمه ولي بون زابيتود ولي موفيز زابيتود اللي احنا ان شاء الله نبدلوها. وثالث حاجه اللي احنا باش نذكروا تو قاعدين نتذكروا في حاجات مهمه. والحاجه من الحاجات واللي تو عملت اون ترانزيسيون بها اللي هي فما عباد رانا مربوطين بعضنا، راهو فما عباد ماهيش لاقي تاكل، راهو فما عباد تويكا سي مش لاقي تاكل بالمعنى مش المجازي بالحق معناتها. دونك اللي تعرف شكون انت تعرف عندك شويه بتيت ريزيرف، واللي تعرف شكون انسان يخدم بالنهار، اللي تعرف شكون هو تو حتى الطبيب يخدم معناتها مسكر الكابيني نتاعو ما يخدمش، لي بروفيسيون ليبرال هذوما كلهم معناتها مسكرين ماهمش قاعدين يخدموا، مي هذوك ما عندهم دي ريزيرف، مي لي ريزيرف جوسكا كون. ان توكا نحب نقول اللي عنده شويه ريزيرف ما يسالش يعطي لجارو اللي يعرفوا هو يخدم بالنهار، ما يسالش يعطي لعائلته وسي سور في الاقربون اولى بالمعروف اللي في العائله يعرفوا شكون اللي المعمل سكر ولا اللي الخدمه نتاعو توا ماهيش واقفه معناتها. دونك ما يسالش نتعاون اللي فما نقسموه اللي فما ناكلوه ما نعرفوش على اللي جاي وقتاش شنو اللي باش يصير سامحوني. دونك نتذكروا من لي زونسينيومون اللي توا نتعلموا فيهم في الكونفينمون والكورونا فيروس اللي احنا اوني اوني رانا مربوطين ببعضنا، رانا اذا باش نربحوا البيريود هذيا باش نكونوا مع بعضنا، واذا باش نخسروا مع بعضنا. معناتها العالم الكل عايش البيريود الاخرى الانديفيدواليزم ياسر، كل واحد نفسي حتى في عائله صغيره راهو كل واحد نفسي الناس الكل ولينا نفسي. توا هذايا الفيروس اللي ما يتراش اللي هو كما قلنا اصغر مخلوقات ربي علمنا ان راهو يلزمنا نكونوا مع بعضنا، رانا ما ننجحوا وما نخرجوا من المحنه هذه كان مع بعضنا.
راهو كل واحد يلزمو يعطي ما عنده للاخر. اللي عنده بزايد حاجه يعطي، اللي عنده بزايد تفاؤل يعطي، ميسالش مش كان فلوس مش كان ماكله. توا اللي عنده ماكله يعطي، اللي عنده فلوس يعطي، اللي عنده كيفاش احنا مربوطين ببعضنا. الكونفينمون هو اكبر دليل اللي احنا مربوطين ببعضنا. انت كي تقعد في دارك تنفع غيرك، انت كي تقعد في دارك ما تضرش غيرك. دونك نعاونوا اون سوتيان الناس حتى بسيكولوجيكمون، الناس اللي هما في الواجهه، الناس اللي هما في الدومين نتاع الطب نتاع اللي هما فريمون معناتها كي نشوفوهم احنا اللي ما يروحوش لديارهم، اللي هما تعبين نفسانيا، هذوك ميزون بوزوان دو سوتيان. كل واحد شنو ينجم اللي نجم يعطيه، اللي نجم يساهم باي حاجه عندك منها بزايد، كل كو سوا شنو هو معناتها كيما قلنا، كو سوا ماكله فلوس، كو سوا تمشي تكلم عبد تهز له مورال وتحسه مورالو طايح، بو امبورط كيفاش باش تساهم. مي راهو ما نخرجوا منها المحنه هذيا كان مع بعضنا. دونك مع بعضنا هذايا اون سرابيل اللي احنا رانا بشر، رانا اخوه في البشريه، رانا كلكو سوا شنو ديانا توا. اون سرابيل اللي كلنا متجهين، كلكو سوا شنو دينك، كلكو سوا شنو معتقداتك، الكلنا نغزو ربي ونهزو راسنا وندعيو ربي. الكلنا فرد، الكلنا فرد دعوه، فرد اتجاه، الكلنا محلاها. معناتها اول مره نحس اللي العالم الكل، البشريه، الناس كل لي زاتر هومان كلهم اورينتي في حاجه برك. الكلنا مربوطين ببعضنا، والكلنا كيما قلت باش نمنعوا مع بعضنا ان شاء الله. دونك كل واحد باللي ينجم، كل واحد يعاون باللي عطاه ربي تو سامبلومون. دونك هذه زاده فرصه باش نتذكروا اللي ربي في الوجود. هذه فرصه باش نذكروا اللي برشا ناس كانوا يقولوا نحب نصلي ما عنديش وقت. توا عندك الوقت باش تصلي في وقته. برشا ناس يقولوا ما عنديش الوقت باش نقرا القران، ماذا بيا والله ماذا بيا ما نجمش ما عنديش وقت. يبقى توا عندنا الوقت هذا الكل معناتها باش نرجعوا فرصه باش نرجعوا لربي، باش نرجعوا نقولوا يا ربي آه، هو ربي اللي خلقنا، هو اللي يرحمنا، هو اللي دونك هو اللي باش ينجينا فينالمون. صحيح الناس كل نتظافروا بجهودنا، اما ربي هو الكل، هو اللي باش يقرر مصيرنا. مهما كان ديانتك، مهما كان اعتقاداتك، مهما كان شنو انت شنو اللي تؤمن به معناتها، الكلنا اليوم متجهين للفورس ديفين هذه اللي تدور في الكون. ربي اللي هو قاعد معناتها فما نوع متاع نظام، فما نظام كوني قاعد يدور. وهنا المحنه هذه ذكرتنا اللي احنا الانسان هو اللي اخل بالنظام هذايا. الانسان هو لو سول اتر فيفون اللي عمل ديزيكيليبر في الكون. ذكرنا اللي المشاكل نتاع البوليسيون نتاع الكوش دوزون نتاع هو الانسان يتسبب فيهم، مش الحيوانات. لا، الحيوانات ماشيين بنظام معين، الحيوانات ماشيين طبق لي لوا لا ناتور. مي الانسان هو الوحيد، الكائن الوحيد اللي اخل بالنظام هذايا، وقاعدين معناتها اون سوبي لي كونسيكونس. دونك هذه فرصة باش كما قلنا نرجعوا لربي، فرصة باش نرجعوا للمهم، للسبيريتواليتي، كلكو سوا شنو السبيريتواليتي نتاعك، الطقوس. الناس تويكا الحاجة الباهية اللي الناس ولات رجعوا للروحانيات، كما قلت كلنا راجعين لربي، كلكو سوا شنو طريقتك انت كيفاش ترجع لربي. باش نقول حاجة أخرى اللي هنا le fait d'être unis. نعملوا تنشوفوا على l'échelle mondiale يعملوا des méditations à l'échelle mondiale. خاطر علاش كي وقت اللي تعمل ميديتاسيون وحدك، كل واحد وحده صحيح تنفع. مي وقت اللي مثلا 5 من الناس يعملوا كل واحد ميديتاسيون وحده ينفعوا، مي كي يعملوا 5 من الناس مع بعضهم ميديتاسيون ينفعوا اكثر. دونك فما اون انرجي اقوى برشا تخرج منهم. احنا عندنا طريقه باش نعملوا الحكايه هذيا، احنا مسلمين نجموا نعملوا الطريقه هذيا من غير ما هيا نتفاهموا على وقت ايا كذا ايا نعملوها مره بعد قد ايه. اون بو لو فير تو لي جور، 5 مرات في النهار. الصلوات نتاعنا عندهم وقت. اذا كل واحد
إذا كل واحد يصلي في وقته، إذا كل واحد كي يسمع الله أكبر الأذان يقوم يتوضأ للصلاة ويصلي، شوف قداش إحنا قداش مسلمين في العالم باش نكونوا كلنا en méditation فرد وقت وندعيو لربي باش ينجينا. دونك فوي قداش معناتها البويسونس نتاع الصلاة في وقتها عندها قيمة كبيرة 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 كبيرة، وراهي هذيا تعطي طاقة في العالم إيجابية وتخلينا نعاونوا ونساهموا باش إن شاء الله يا ربي ننقذوا العالم من المحنة اللي احنا توا نعيشوا فيها. دونك آخر حاجة بلو تيغ ا تيغ في لي زافونتاج نتاع الكورونا فيروس والكونفينمون، اللي هو عمرنا لينا ديارنا وشوارعنا ومدننا نظاف بالصفه هذيا. معناتها توا الناس الكل حمله نظافه حمله نظافه، ان شاء الله نقعدوا اون غارد لي بون زابيتود ديجين هذوما. حتى لو فات اللي احنا اوني كونفيني في ديارنا، الكراهب فماش بوليسيون تاع كراهب، معناتها الفرصه هذيا عمرها لا جات للعالم وللارض، معناتها سيت اون اوكازيون باش الارض تتنفس شويه وترتاح شويه من البوليسيون اللي الانسان قاعد يعطي فيها. ان شاء الله كي نرجعوا بعد الكورونا فيروس الوعي هذا الكل يقعد، وان شاء الله نوليو اون سو كومبورت ديفيرامون، وان شاء الله نوليو نتصرفوا بطريقه واعيه اكثر برشا من اللي احنا كنا نتصرفوا بها قبل. دونك قبل ما دونك خليكم انا قبل ما نخليكم نحب ماذا بيا وكان كل واحد